يعني زي ما انت شايف كده. دي حامل بتاع الستاير اللي في البيت. هتلاحظ ان الجزئين عندهم مرونة في انهم يتحركوا. طبعا انت لو اضفت لهم مسألة البيل وفتيل الووز وكلام من ده، فبسهولة جدا انت ممكن تستخدمهم بقى في انك تحمل عليهم حاجة وتحركها، واخد بالك. كذلك كنت انا صورت لك حاجة، الاعداد انا بتاعت الشاشات ال LCD القديمة اللي هي المونيتور، انا ما بسيبهاش دلوقتي، لان انت لو هتلاحظ اهو، شايف انت رمان البلي الداخلي ده؟ مش عارف الفيديو شغال ولا مش شغال. رمان البلي الداخلي ده، يعني ده كده. استناني بس ايه، احرك لك دي. اهي بص بص بص، خدت ايدي وراحت فين. بص بقى الرمان بلي جوه اهو. بص الناحية التانية، ده بيفكرني بقى بالادراج، بس هنا بقى ما فيهاش بلاستيك خالص. بص الرمان بلي محطوط ازاي، واخد بالك. وفي نفس الوقت دي فيها سوستة من جوه، مش سوستة بقى، دي ماشية على حاجة جميلة قوي. لو انت بصيت كده جوه، ايوه، ده شريط صلب ملفوف، وبرضه وانا شايف برضه في سوست جوه اهي، واخد بالك. يعني حاجة كده ايه، رائعة جدا. وتحت اهي، بص شوف، لو بصيت لقيت تحت كده. استناني كده الفها لك، يمكن اقدر اصور لك الناحية التانية. سمعت الصوت ده؟ لا، ده هي هنا صعب أوي ان انا اصور لك. قال لكن بص، بص ماشي على عجل، شكله ايه، حاجة كده مفرحة يعني، واخد بالك. ف وبص بقى الشاسيه الألمونيا، وتحت هنا بقى القاعدة قابلة لللف. كذلك انا هوريك حاجة تانية. الحاجات دي طبعا لخبطت لي دماغي ومخلياني ايه، اهو حاجة تانية اهي، واخد بالك. الجزء ده كده تحرك زي ما انت شايف. وادي بص بكرتين من الجناب على شريط من البتاع. وخد بالك بقى من حاجة، بص عشان اضغط تاني، بص. كذلك حاجة رابعة برضه او تالتة اهي. يعني دي بقى انا كانت دماغي فيها ان انا احمل عليها الهيد، لان الجزء اللي تحت ده اللي انت شايفه ده بيتحرك شمال ويمين وورا وقدام. وادي الجزء بتاع الضغط والسوستة اهو، شايف. بص انا خلي بالك، يعني بنزل بيها كده بنوع من القوة شوية اهي، ماشي. فعشان كده انا بقول لك مسألة السوق مهم جدا. معرفش امتى هتسمع كلامي. كذلك انا جبت من هناك شرايح ألمونيوم اهي. بص بقى كتلة تحفة اهي. دي بتبقى موجودة في الباور سبلاي. معرفش بقى بيستخدموه في مكان طباعة ولا بيستخدموه في ايه، انسى بقى. يعني بس الدماغ تشتغل، واخد بالك انت. ونعمل ريسايكل للحاجات دي، ونروح بيها ناحية بص كده، ناحية الموضوع اللي احنا بنشتغل عليه. ماشي، ربنا يفيدك بالخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.